من أعماق المحيط الهادئ يخرج كل هذا الرعب العسكري الروسي، خاصة هذه المنظومة الدفاعية الصاروخية الساحلية المدمرة باستيان، لتحط رحالها هنا على جزر الكوريل الغنية بالثروات، لتضع اليابان يدها على قلبها وجيوشها على حدودها تحسبا لحرب قد تفجرها موسكو مع طوكيو، لوضع حد لسجال طال حول السيادة على جزر الكوريل المتنازع عليها منذ 75 عاما. فالوحدات البحرية الروسية وصلت للجزر مصحوبة بمعدات المنظومة الصاروخية والأفراد والعتاد وكل ما تحتاجه من بنى تحتية لتوفير الصيانة التشغيلية لمنظومة باستيون التي يصل مداها إلى 450 كيلومترا، ما يمكن روسيا من مراقبة المناطق المائية والمضائق المحيطة والقدرة على قصف اليابان في أي لحظة، مع إمكانية عمل هذه المنظومة الصاروخية في ظروف التشويش الإلكتروني المكثف، في وقت تصاعد كل من روسيا واليابان تصريحاتها حول تبعية هذه الجزر. فمنذ أن أمر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بتنظيم أراضي الكوريل للمشاريع الاستثمارية الروسية، واليابان تعترض وتندد وتستنكر في محاولة لإثبات ملكيتها لهذه الجزر، إلا أن روسيا ترفض أي طرح لا يجعل الكوريل جزءاً منها إلى الأبد، حتى أن يوري تروتناف مفوض الرئيس الروسي نفى وجود أي مباحثات حول مجرد تأجير جزر الكوريل لليابان. فما قصة النزاع على جزر الكوريل؟ ولماذا يراها بوتين إرثاً من كاترين الثانية؟ بين شبه جزيرة كامشاتكا الروسية وجزيرة هوكايدو اليابانية تقع 4 جزر، هي إيتوروب وكوناشير وشيكوتان وهابوماي، تشكل بمجموعها إضافة لجزر صغيرة أخرى جزر الكوريل الممتدة على شكل قوسين بطول 1200 كيلومتر، تفصل بحر أخوتسك عن المحيط الهادئ بمساحة 10,000 كيلومتر مربع ونصف، ويقطنها حوالي 20,000 نسمة. ورغم صغر مساحتها إلا أن ثراءها الكبير بالنفط والغاز والمعادن إضافة إلى مخزونها الوفير من الثروة البحرية جعلها محط نزاع بين روسيا واليابان منذ 75 عاما، حيث تعود الخلافات إلى عهد روسيا القيصرية، وتحديدا في نهاية القرن 18 عندما وقعت الإمبراطورة كاترين الثانية مرسوما يدرج جزر الكوريل تحت السيادة الروسية، إلا أن هذا المرسوم فجر صراعا مع اليابان على ملكية الجزر قبل أن تقضي اتفاقية شيمودا بين روسيا القيصرية واليابان عام 1855 بتخلي روسيا عن جزر إيتوروب وكوناشير وشيكوتان وهابوماي مقابل احتفاظها بجزر الكوريل الشمالية، بينما ظلت قضية ملكية جزيرة ساخالين عالقة. وفي عام 1880 وقع البلدان في بيترسبرغ العاصمة الروسية آنذاك على معاهدة اعترف بموجبها الجانبان بالسيادة اليابانية على جزر الكوريل 4 والسيادة الروسية الكاملة على جزيرة ساخالين، إلا أن الحرب الروسية اليابانية التي اندلعت عام 1904 أنهت هذه المعاهدة، إذ تمكنت اليابان المنتصرة حينها من ضم جنوب ساخالين إضافة لأرخبيل الكوريل. 40 عاما أخرى مرت قبل أن تأتي حرب جديدة لتغير الحال مجددا، فبعد انتصار الاتحاد السوفيتي بنهاية الحرب العالمية الثانية عام 1945 أنهى معاهدة عدم الاعتداء مع اليابان قبل أن تجتاح جيوشه الجزر وتستعيد السيطرة على ساخالين وفرض سيطرة السوفيات على جزر الكوريل 4، ما حدا بمجلس السوفيات الأعلى حينها دمج ساخالين والكوريل بجمهورية روسيا الاتحادية الاشتراكية السوفيتية، لتحصل موسكو حينها على اعتراف دولي بسيادتها على الجزر بعد اتفاق مع الدول الكبرى التي كانت ضد الحلف النازي في الحرب العالمية الثانية،
ما أجبر الحكومة اليابانية على الإقرار عام 1951 بمعاهدة سان فرانسيسكو التي تنص على تنازل اليابان عن الجزر. إلا أن الزعيم السوفيتي آنذاك جوزيف ستالين رفض المعاهدة، لأن الوثيقة التي صاغتها واشنطن ولندن لم توضح لصالح من تتنازل طوكيو عن جزر الكوريل. ومع مرور السنين اعترف قادة الاتحاد السوفيتي ما بعد ستالين، خاصة نيكيتا خروتشوف، بأن روسيا ضيعت فرصة ذهبية لحسم الصراع على الجزر، لأن طوكيو بدأت التملص من بنود الاتفاقية في ظل عدم توقيع السوفيات عليها. وفي عام 1956 حاول الكرملين تدارك الأمر بالموافقة على إعادة النظر بجزيرتي شيكوتان وهابوماي مقابل سحب القوات الأجنبية من اليابان. إلا أن التقارب العسكري بين اليابان وأمريكا ازداد يوما بعد يوم، ما حدا بطوكيو رفع سقف مطالبها لاسترجاع الجزر الأربعة كلها. وبعد انهيار الاتحاد السوفيتي حاول بوريس يلتسن أول رئيس لروسيا الاتحادية الوريثة القانونية للاتحاد السوفيتي أن يصل إلى حل لقضية الكوريل العالقة، إلا أن الرد الياباني بقي على حاله: نريد كل الجزر. وعندما اقتربت روسيا من تحقيق معاهدة السلام مع اليابان في عام 2000 جاء التحول والانقلاب في كل شيء. لقد وصل فلاديمير بوتين إلى السلطة ليجهض أي حديث عن اتفاقية سلام مع اليابان تتضمن التخلي عن جزر الكوريل. ثم شهد عام 2018 آخر محاولة روسية يابانية لحل النزاع سلمياً، عندما التقى بوتين برئيس حكومة اليابان شينزو آبي على هامش منتدى في سنغافورة، لكن دون إحراز أي تقدم، قبل أن تتواتر أنباء عن خطط لإجراء استفتاء تقرير مصير بين سكان الجزر المتنازع عليها. لكن موسكو أحبطت مساعي اليابان باستدعاء سفير طوكيو وتحذيره. واليوم يبدو أن بوتين آخذ بإعداد العدة لأي نزاع محتمل مع اليابان، التي يبدو أنها أيضاً لن تنسى جزر الكوريل بسهولة.